هو فهد مسؤول. قلت له فهد اطلعوا وقولوا لهم لو سمحتوا اوقفوا بانتظام. اني اي لا تذب الصوج كله بي، يعني انا ما علي. انا قلت له بس قول لهم لو سمحتوا الكل يوقف بانتظام والكل حياكل. إيه، قلت لهم. ايه. خلوا الطباخ بالجزء. والله يا فهد. لا احلى شيء اطب برا، تدرون الصايره بس تسمعون طن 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 صوت الجدار، صوت الجدار. طبيت هي قاعدة، قالت لي ها، قلت لهم يلزمون السرا يوقفون بانتظام. قلت لها حبيبي انت الله يخليك. يقول لي رادوا يذبون الطباخ فهم احنا عفناهم براحتهم، يعني قلنا على مود الكل ياكل الكل يشبع. ها اكو تعليق ايضا اكثر من مرة تكرر علي، ليش ما سويتوا سفري مواعين وتطوهم؟ هو كل واحد جايب جدر الكبرى. والله بطرانه تقول لي جايب جدر. انا شنو من الهوسه مال العالم بالقران.